اشنو نقولوا؟ بسم الله. واش نعاود تاني؟ اللهم تقبليه. تقبل. اللهم اشفيني. تقبليه. تقبل لي. اللهم اشفيني. الله تشفيني. بلاتي مزيان. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم مره اخرى معايا في القناه في فيديو جديد، ومرحبا بيا انا عندكم. اليوم كما تشوفوا روتين ديال النهار اللي ما مشيتش فيه السوق، كانت فيه الشتاء تبارك الله كما تشوفوا. الله يعطي لينا على قد النفع. فاليوم ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم الغديوه اللي درت، واللي هي الرز بالدجاج بطريقه مميزه. وغادي نشارك معكم كذلك البلاصه اللي مشيت ليها شريت منها العسل اللي كاينه عندنا هنايا في جيرونا، والوصفه الفعاله اللي تندير لوليداتي على حساب الكحبه ويعني ديك الكحبه اللي تكون ناشفه والصدر يعني فعاله بزاف. يعني نتمنى انكم تجربوها وتكتشفوا راسكم. وكذلك غنشارك معكم واحد الوصفه عجيبه غريبه. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوها. فكما تشوفوا هنايا بديت معكم الفيديو من الصباح، فالساعه اللي تنوض فيها ديما رانا نط فيها، ولكن نط غير عجنت العجينه خليتها تترخى ومشيت رجعت تكيت. صافي ما نطش من ديك الساعه وانا تنشقى. يعني تا ارتحيت مزيان حتى شي 9:30 عاد باش نط خبزت ويعني فطرنا. وهنا تنشارك معكم هاد اللقطات ديال المسمن. يعني كما تعرفون نهار السبت ضروري مسمنات ولا شي حاجه يعني تتكون يعني مغيره. فانا السبت يعني ما تنشقاش فيه، يعني الشقه ما تنشقاش فيه بزاف، لان تيكونوا الدراري وتتكون الروينه يعني الكوزينه وداك الجميع من الفوق يعني ما تنديرش شي جميع يعني ولا تخمال عميق ولا كيما هكا. يعني تندير وسط السيمانه. فكما شفتوا مسمناتي هما هادو مع بريريت ديال اتاي وفريميجات وشويه ديال الكونفيتور لان ما كانش عندي العسل. دابا عاد غادي نخرج باش غادي نمشي نجيبو، لان نيت ولادي كانوا مرض وكان خصني ضروري ندير لهم هذيك الوصفه. فهنايا قبل ما نخرج درت واحد شويه ديال فلان. درت شويه ديال الفلون كما تشوفوا، درت فيه هذا ديال الكراميل ديال المغرب. درت 3 ديال الساشيات في اطرو ديال الحليب وشويه ديال السكر على حسب الذوق، وضفت ليه واحد شويه ديال النكهه ديال الكراميل. وهنايا غادي نبغي ننتهز الفرصه ونتشارك معكم هادو النكهات، لان سولوني عليهم بزاف ديال البنات بزاف يعني جاوني بزاف ديال التعاليق ديال منين تنشري النكهه. فانا ديال البيستاش كانت جاتني من المغرب، ولكن ها هما دابا راه جابوهم هنايا عند جروب الريف. ديك النهار مشيت ولقيتهم وقلت غادي نصورهم ونشاركهم معكم في شي فيديو. فالمهم الناس اللي كاينين هنا في صالو في خيرونا راه كاينين عند جروب الريف في السوبر اللي قدام لا سيرينا، وكاينين عنده بجميع النكهات وجميع ديال يعني الاذواق. فهما زوينين هادو، فيهم اللون وفيهم النكهه. صافي هنا كما شفتوا درت واحد الحبيبه تاع الشوكولاط في القاع. كما تشوفوا الدراري عز عليهم الشوكولاط وتا انا براسي عزيز عليا الشوكولاط. درت دوك الحبيبات ديال الشوكولاط ودرت داك الفلان جلديد بالمذاق ديال الفلون. وهنايا غادي نمشيو بالزربه نخطفو نجيبو داك العسل باش نصاوب هذيك الوصفه، لان كما قلت لكم الدراري كلشي تيكحب. يعني ولفوا هاد دابا القرعه الثالثه اللي غادي ياكلوا. فالصراحه تيشربوها بحال شربوا السيرو. ديك الساعه ديك الكحبه الناشفه اللي تتكون يعني في الواحد تيكحبها، ديك الساعه تتوقف بحال سبحان الله. زعما نتمنى انكم تجربوها لوليداتكم مع حلوه. راه دابا شفتوا ولدي كيفاش في الفيديو في الاول ديال الفيديو كيفاش شكلها يعني بكل سهوله. يعني ما يعني ماشي ما تيبغيوش ياكلوها، بالعكس عزيزه عليهم. صافي هنايا تشاركت معكم الطريق كما شفتوا هذه الدخله ديال انجليز. هاد البوبلو هذا الناس اللي هنايا غادي يعرفوه، يعني تتفوتوا بيسكانو انجليز. هذه هي الدخله تدخلوا من هاد البلاصه هذه وتتمشيو نيشان حتى الفوق وتدوروا على اليسار. تما كاينه مولات العسل. ما نقدرش نحط العنوان لانني انا بيدي ما عارفاش. فهادشي اللي حاولت باش غادي نشاركو معكم. فالصراحه هاد مولات العسل ما تتبغيش لي يصور عندها، ولكن المهم درت عليه لقطات خفاف وصافي. باقا ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد البلاصه اخرى اللي قالت لي واحد صاحبتي بان تيبيعوا فيها هي العسل زوين. بصراحه ما عمري ما شريت منها. غادي نمشي نشري منها العسل وندوقو، الا كان زوين غادي نشارك معكم البلاصه باش اللي بغاه المهم يكون عارف. فكما تشوفوا هنايا نيشان فهاد الطلعه حتى الباب ديالها.
راه كاينه بوحدها هي الفوق، يعني في الفوق كاع تما كاينه هي بوحدها. فهنايا كما تشوفوا غادي تشوفوا معايا هي التوقيت دايره فيه من 3 3 د العشيه ل 8، ولكن بحال دابا حنا راه مشينا عندها دابا كانت شي 11 ونص تقريبا، راه يعني تتصونوا عليها وتتخرج عندكم. يعني هي دايره داك الاوراريو باش الا ما لقاهاش شي حد يعني هذاك الوقت تقدري تلقايها تقدري ما تلقايهاش، ولكن نهار السبت غالبا تتكون ديما في الصباح. حنا ديما تنمشيو عندها السبت الصباح. فمشيت جبت غير 1 كيلو لان كنت ضروري خصني ندير لهم ديك الوصفه. عندها 3 ديال الانواع ديال العسل، واحد ديال البلوط، وواحد ديال ميل فلوريس اولا 1000 ورده، والاخر ما نسيت ما عقلتش عليه لان داك الصفر اصلا ما عمرني ما شريته، ديما تنشري ميل فلوريس. وهكا الا بغيت شي حاجه لشي وصفه ولا شي حاجه تنجيب هذا ديال البلوط اللي تيكون شويه مجهد، هو اللي تيكون كحل. صافي هنايا مباشره رجعت للدار، دزت غير للسوبر خديت شي حاجه هكا خفاف ورجعت نيشان للدار. دابا درت دوك 4 ديال الكركوبات ديال الثومه عادي فورو، وفي نفس الوقت غادي ندوز باش غادي نشرمل الدجاج ديالي. فبالنسبه للدجاج غادي درت غير واحد 4 ديال الفخيضات تاع الدجاج، قسمتهم هكايا ما خليتهمش كاملين. هذيك الكاخه اللي تكون تباع ديال الفخوضه ديال الدجاج هي اللي شريت. صافي هنايا نورمالمون تندير الزعفران شعره. انا قليل غتشوفوا الفيديوهات ديالي تقريبا ما تنخدمش انا بكنور ولا بهذا، ولكن هاد الضامه تنخليها هكايا على الوقت. كيما شفتوا حكيت 2 ديال الضامات، والا كان زعفران شعره يكون حسن. معلقه ديال الخرقوم صغيره عامره، ومعلقه ديال البزار ما عامراش، ومعلقه ديال سكينجبير عامره، وغادي ندير معلقه ما عامراش ديال المروزيه اللي سبق لي وتشاركت معكم اللي قلت لكم تندير فيها غير كباره وقعقله وبسيبيسه. فانا هنايا غادي نوري لكم هذا الكباره لان بزاف ديال البنات كانوا سولوني عليها. كباره هي هذه اللي دايره بحال البزار وهي كبيره، وهذه هي بسيبيسه وخلاص. قعقله ما بقاتش عندي حبوب، هي ديك الهيل، حبه الهيل. هادو هما 3 ديال الحاجات. هنايا من درت هادشي هذا كامل غادي ندير واحد تقريبا معلقه كبيره ديال هذاك الثومه والربيع اللي تيكونوا عندي ديما مطحونين. وبالنسبه للملحه غادي ندير غير شويه لان هذيك الملحه اصلا انا عندي الدجاج مملح حمضته في الليل. هنا تتشوفوا كما درت 4 كاس ديال الماء، غادي نخلط فيه داك الخليط وغادي نشرمل الدجاج ديالي وغادي نخليه على جنب. وهذيك الشرموله اللي غادي تبقى ليا ما غاديش نهز كلشي مع الدجاج، فقط غادي يهز داكشي اللي خاصو ديال الشرموله. والشرموله الاخرى فانا غادي ندير فيها البصله. كما شفتوا البصله هنايا انا غادي نقطعها رقيقه فديك بحال ديك الحكاكه بحال ديال البطاطا رقيقه، يعني ديال الشيبس. تنقطعها تما باش تجي ديك الدغميره تجي دايبه فيها وما ما تحسيش بالمذاق ديال البصله. كما شفتوا غادي نرقد هذيك البصله حتى هي تما. وغادي ندوز دابا باش غادي نوجد هذا الروز. كما شفتوا الروز درت واحد 4 كاس ديال الزيت في القاع ديال القميله، وغادي ندير فيه واحد الفروعه هكا ديال الثومه، تقريبا فرع قطعته رقيق باش ينسم ليا هذاك الروز. وغادي ندير المليحه اللي خاصه، وندير الروز اللي على حساب كل واحد غيدير على حساب الافراد ديالو. وغادي ندير واحد شويه ديال المروزيه لان ما عنديش الزعفران حر هنايا في هذا الوقت هذا. فانا شديت واحد تقريبا كاس ديال الشعريه ديال السفه ودرتها بشويه ديال الزيت في المقيله، وغادي نديها ونجيبها حتى تتحمر. كما شفتوا هذا هو اللون اللي خصها تاخذ. صافي من تيتحمر ليا مزيان ديك الثومه مع داك الروز، غادي نزيد عليهم الماء سخون وغادي نخليهم غادي نغطيهم ونخليهم يغليو. وفي هذا الوقت هذا غادي نصب نيت الدجاج. كما شفتوا درت واحد نص كاس حتى الكاس لاروب ديال الزيت، وغادي ندير فيه هذاك الدجاج ديالي. انا في الاول تندير العافيه مجهده حتى تغلي ليا، نشوف داك الشيء يبدا يغلي عاد باش نقص العافيه على جهده. فالدجاج انا ديما تنطيبو على المهل وما تنديرش فيه الماء، تنقولها لكم ديما ما تنديرش فيه الماء. يعني حتى داك نص كاس ديال الماء اللي كدرت في الاقامه راه غادي تشوفوني منين غادي نهز البصله ما غاديش نديرو. يعني غادي نهز ديك البصله وغادي يبقى داك شويه ديال الماء اللي كانت فيه العطريه. صافي العطريه راه تهز داك الشيء اللي تهز. وكما شفتوا البصله فاش تكون هكا تتجي دايبه وتتجي زوينه، يعني ما تتبانش. وتا في الطواجن تندير بحال هكا. الا كنت غندير الطاجين ديال الزبيب والبصله فتندير بحال ما هكا البصله ما تنقطعهاش بالطريقه يعني العاديه. صافي كما شفتوا انا تنوري لكم هذاك الماء اللي بقى تما ما غاديش نديرو، ما غاديش نخويه. صافي غادي غير غادي تبان ليا تتغلي وغادي نقص البوطه ونخليها طيب على المهل. صافي منين هنا كان عندي واحد شويه ديال اللوز في الفريغو، انا ديما تنفسخو تنخلي واحد شويه في الفريغو. غادي نقلي واحد الحفينه
والروز منين تيتنص ليه الطياب ولا تيقرب يطيب عاد تنديروا ليه الشعريه، لان الشعريه دغيا تطيب. صافي هنا راه زدت شويه ديال الماء، يعني ضروري الروز تبقاو مقابلينه بالماء اللي غادي يخصو. زدت شويه ديال الماء، وهاد الروز هذا راه ما تيتصفى ما والو، تيطيب يطيب يطيب. بحال دابا منين تيقرب يطيب تديروا فيه حتى زعفران شعره وتتخليوه صافي تيبقى فيه. دابا هنا من غادي يطلعوا الطياب غادي نغطيه وغادي تشوفوا كيفاش غندير ليه في الاخر. هنا راه قليت واحد شويه ديال اللوز، وانا تنقلي واحد شويه ديال البصله. انا قطعتها حتى هي رقيقه، الا بغيتو تزيدوا تقطعوها يعني غلظ من هكا راه تتجي زوينه. قطعتها هكا رقيقه باش ما تجيش باينه يعني على حساب الدراري. انا الدراري تياكلوا لي البصله يعني طايبه في المرقه، ولكن بحال ما هكايا خصها تكون شويه هذا وحتى الشكل ديالها تيجي زوين. وهنا عندي شويه ديال حب الملوك ناشف وشويه ديال الزبيب، رانا مرطباهم في شويه ديال الماء. من بعد عاد غادي تشوفوني كيفاش غندير ليهم. صافي هنا كما تشوفوا المريقه على المهل تطيب. شوفوا شحال طلقات ديال المرق، يعني لا داعي باش نبقاو نديروا لها الماء تيزيد تيبسلها وتنخليوها طيب على المهل. صافي هنايا كما شفتوا الرز راه طاب والشعريه. فهاد الوقيته هادي اللي عنده زعفران شعره يرميه ويحرك داكشي مزيان ويغطي بحال ما هكا بالمنديل ويحيد من فوق البوطه. صافي دابا غطيته، انا غادي نحيدها من فوق البوطه وغادي نخلي الدجاج يزيد يطيب ليا على المهل. صافي راه عندي دابا البصيله هي راه عندي مقليه باش نزين بها، فقط لي تزين هاد البصيله تتكون المذاق ديالها لذيذ. وهنا كما شفتوا انا غادي ندير داك الحب الملوك مع الزبيب، وغندير معاه شويه ديال السكر باش نعسلو، وغندير معاه واحد شويه ديال القرفه. اللي ما بغاش القرفه يقدر شويه يدير شويه ديال ما زهر، اللي ما تعجبوش القرفه تا ما زهر تيجي زوين. وصافي غادي نطيبوها هكا تيتعسل. المهم راه القوام ديال التعسل راه كلشي عارفو، ما تخليوش يشيط ليه التعسل باش ما يجمدش. خص ضروري يبقى هكايا تشوفوا ديك المريقه ولات معسله، يعني ما درتش انا من المرقه، درت فيه غير الماء ومعسله وفي نفس الوقت ما تنشفش بزاف. هو هكا تيكون القوام ديالو. صافي هنايا غادي ندوز ناري عييت والله حتى عييت بالهضره جاتني الدوخه. هنايا غادي ندوز باش غادي يعني كانوا طابوا لي دوك الثومات والدجاج راه باقي تيطيب، وغادي نحيد من كما شفتوا نمعسهم بحال البوماده. فاش يطيبوا مزيان تيفوروا مزيان ساهلين في باش نخويوهم، يعني عاد تمعسيهم بحال ما هكا يعني بلا ما انا فاش نكون باغا ندير غير شويه ديال واحد المعلقه راه واخا نحيد ليهم الجلوف. ولكن الا كان بغيت ندير الكتره تنحطها هكا كالريوسه كما قلت لكم، مسحوهم غير مزيان بواحد الطرابو هكا ولا واحد الكتيتينه تكون فازقه وديرهم يفوروا. صافي هكا من تنمعسهم تيكونوا بحال ما هكا كما قلت لكم بحال البوماده. غندير فيهم تقريبا 4 كاس ديال زيت الزيتون، وغادي ندير فيهم شويه ديال القرنفل. انا عندي مدقوق تنوريه لكم هنايا صحيح. هو عاده انا هنايا ما درتش يدي لان مع الليقات ما عرفت راسي شحال غادي نهز. انا غادي غير ندردر، ولكن نورمال بصبعاني تنهز داكشي اللي هزو ليا جوج صبعان هو اللي تندير غير شويه. رانا تنوري لكم. صافي غنحرك داكشي مزيان. هذاك القرنفل راه كما تعرفوا تا هو مزيان للصدر، وفي نفس الوقت تيهرس هذيك ديال الثومه. وهنايا العسل تقريبا تندير نص كاس حتى الكاس لاروب. العسل قد ما درتو ما راه تيجي مزيان وتي كما تنقولوا تيغبي الريحه ديال الثومه. صافي كما شفتوا هاد العسل راه عطاتو ليا هاد المره ديال البلوط راه كان شويه خفيف ما كانش ثقيل. شي مرات الا كان العسل ثقيل راه تجيكم هاد الوصفه تجي هكا ثقيله شويه على هكا. هاد القرعه اللي شفتوا رانا غاسلاها مزيان ومعقماها، هي اللي تندير لهم فيها ديما. راه هذه الثالثه كما قلت لكم اللي غادي ياكلوا دابا. فكان عندي العسل المره الاولى باش درت لهم كنت جبتو معايا من المغرب وجاب لي عاوتاني بابا درت لهم عاوتاني به وتسالى لي. دابا غادي نبقى ندير غير بهذا ديال هنايا عاوتاني العسل ديال المغرب تيكون احسن. هما هنا اللي تضمني ان العسل طبيعي ما فيه لا سكر لا والو، ولكن بالنسبه للمفعول فديال المغرب تيكون ديما احسن لان تيكون مجهد كما تنقولوا. صافي كانت هذه الوصفه ديالي، نتمنى انكم تجربوها ما غاديش تندموا عليها. انا تنديرها في الثلاجه، ولكن من تنجي نبغي نعطيهم ديك المعلقه تندوزها من الميكرووند واحد شويه. ديك المعلقه تنهزها نديرها في واحد الطويصه وتندفيها ما تعطيوهاش ليهم بارده. صافي هنايا كما شفتوا الدجاج راه هو بدا صافي دخلوا الطياب طاب مزيان. دابا غنهزو غادي نديرو في
باش نحمرو، يعني تيبقى اختياري. هذاك التزيين وهذاك الشيء كامل تيبقى اختياري. انا حاولت ندير لكم كل شيء باش حتى الا كانوا هكا ضياف ولا شي حاجه راه تيجي رائع وتيجي شكلا ومضمونا، يعني لا مذاق ولا. والله هنايا راه مع الجميله تتهرب ليا مع الضيق والكاميرا وروينك حلا مع هاد اليوتيوب والله العظيم. صافي هي هذيك كما شفتوا حطيتو على هذا الشكل هذا في هذا البلاطو هذا اللي جاي طويل، ودرت فيه دوك جوج طويصات باش ندير فيهم لاصوص لان ما بغيتش نديرو كامل. كما شفتوا هنايا غتنغرف لاصوص في دوك الطويصات، وغادي ندير واحد شويه هكا في الوسط، حيت ضروري خصنا نخليو داك الروز بيض من الجناب تتبان فيه ديك الشعريه، ما نخلطوش كامل. يعني تيتخلط ملي تيكون يتكال كل واحد تيخلط قدامه. يعني هذه كل واحد ديك الساعه غادي يحط باش ما بغى. انا عيت نوري لكم الطريقه باش حطيتوها انا، تتجي الصراحه تتجي زوينه. نتمنى انكم تجربوه. هو زعما راه ما تيديش الوقت، هو تيبغي غير الحاجه طيب على المهل، يعني ما عديري الحاجه وغتمشي بحالاتك وتخليه يطيب. صافي كما شفتوا هنايا الدجاج راه هو تحمر ليا، شعلت ليه غير الشوايه لان كان ديجا طايب. وهنايا رانا تنقاد فيه، تتقادو على الشكل اللي بغيتو، ومن بعد غادي نمسح هذوك الطويصات باش يبان داكشي الفينيسيون زعما. صافي هذا هو الطبق ديالي. زعما الصراحه كان لذيذ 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 بزاف. سبق لي درت في القناه واحد الروز هكا بالشعريه، ودرتو بالاقامه ديال الكوري حتى هو تيجي لذيذ بزاف، والفلافل. وهذا راه تيجي فيه داك المذاق ديال الحلاوه، وراكم عارفين اللوز وهاد البصيله هكا مقليه، راه ما نقولش لكم تيجي رائع. يعني تقريبا داير بحال ديال الخليج ولكن بنكهه مغربيه، نكهه مغربيه 100%. صافي وغادي نزين بداك اللوز وبديك البصيله، وغادي ندير هذاك الحب الملوك مع هذا من الفوق. اللي عرف عنده شي حد ما تيبغيش ياكلو يقدر يضرب واحد الطبيصيل بوحدو، ولكن انا تياكلوا لي تبارك الله الدراري كلشي، وحنا عائله محترمه جدا تناكلوا كلشي ما شاء الله. الله يدومها نعمه، ولا لا يحرم شي واحد اللي ما عندوش الله يعطيه، والله يدوم علينا نعمه كاملين يا ربي. فالصراحه انا ولادي تياكلوا كلشي، من عدس من لوبيا من مطيشه والبيض من المهم اللي كان. صافي كان هذا هو الطبق ديالي، تيجي لذيذ بزاف البنات. نتمنى انكم تجربوه. كما شفتوا الدغميره فاش حيت من الدجاج رانا زدت دغمرتها شويه باش توقف، تيجي لذيذ لذيذ بزاف. نتمنى انني ما نكونش طولت عليكم هذا الروتين، ولكن طولته حيت كنت بغيت نشارك معكم هذاك الشيء كامل اللي درت في هذا النهار هذا. فهنايا غادي تدوزو باش غادي تشوفوا معايا واحد الاكله غريبه وعجيبه. راجلي بعدا تيموت عليها لان هما كانوا تيديروها بزاف في دارهم. فالصراحه انا في دارنا ما كانتش ديرها لنا ماما، هي معروفه في ديك المنطقه ديالنا كاملين، ولكن هما كانت ديرها لهم يعني عدوزتي. وتيموت عليها ولدي تيموت عليها راجلي، وتا ولادي بصراحه تيموتوا عليها. راه بحال عندنا العيد نهار تنديرو حنايا هذا. صافي كنبقى عندي المسمن كما شفتوا، قطعته بالموس تلويه، وقطعته بالموس هكا طويل. وهنا عندي واحد شويه ديال الملحه، وعندي كذلك 2 معالق ديال الدقيق، و2 بيضات. كما شفتوا انايا الملحه درتها مع داك الدقيق خلطتها معاه. ودابا غادي ناخذ داك 2 بيضات وغادي نطربهم مع داك الدقيق والملحه. كما قلت لكم 2 معالق ديال الدقيق كبار يعني عامرين، و2 بيضات، ومعلقه ديال الزبده هكا، ديك زبده الماكله اللي تكون زوينه. فصافي ما داك المسمن ما تنفورو ما والو، لان كما تشوف في الاخر غادي نديرو في الخليط. صافي هنا تندير الدقيق تندير الحليب تندير الحليب في شي كاسرونه ولا. وهنا غنضرب هذاك الدقيق مع داك البيض مزيان. ضروري ما تيبقاو فيه دوك الحبيبات. كما شفتوا راه زدت لي واحد تقريبا 2 معالق ديال الحليب باش يخفف ليا. وضروري ما تندوزو هكا من شي صفايه. كما شفتوا تنبقى نغطسها في الحليب وانا تنصفي حتى تندوزو كامل هكا، تنضمن بلا ما يبقاوش ليا دوك الكريكيبات تاع الدقيق لانهم تيجيبوه خايب. وصافي هنا غادي نبدا نحرك، ومن بعد غناخذ الطراب، يعني بالطراب نبقى نحرك مزيان بالطراب، لان ما خصكمش تفوتوا من حدا. الا تفوتوا من حدا تيلصق من التحت وتطلع الريحه فيه خايبه. صافي بالطراب هكا تتبقى وحده حتى تيتقل. كما شفتوا القوام ديالو رانا وريته لكم. صافي هنا غادي نهز داك تنبقى نخوي فيه المسمن، يعني على حساب داك الخليط حتى ينسجم. وهنا رانا رميت الزبده، منين تيتقال داكشي تنرمي الزبده.
صافي وتيكون هذا هو الشكل النهائي ديالو، تيكون لذيذ بزاف. لان حتى انا نهار شفتو اول مره قلت انا شنو هذا الشيء هذا، ولكن لا كليتو غادي يعجبكم وشباعي كما تنقولوا هكا للدراري، ومفيد كما شفتوا فيه البيض والحليب. صافي هنايا تيتسالى الفيديو ديالي. نتمنى ان هاد الوصفات اللي درت اليوم يعجبوكم، والا عجبوكم ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم، وفي رعايه الله، والى فيديو قادم ان شاء الله.